انت قولي لي، انت قولي لي شو المشكلة تبعيتك؟ انا ما بدي اموت. انت ما راح تموتي هلا، انت بس تصيري كبيرة، grandma كثير كبيرة، اكيد راح تموتي. تعرفي كيف يعني راح تموتي؟ ليه؟ يعني راح تروحي لعند رب العالمين. ليش؟ شو راح يعملوا فيني؟ ما راح يعمل لك شيء، راح تعيشي هناك. شو راح اعمل؟ الله بيعرف. قليلي. ماما كلياتنا راح نموت. ما بدي موت. مو هلا. ما بدي موت لما اصير grandma. ما بدي. شو دخلني انا؟ ما بدي يا خلية. Oh my God. بس بدي يا الله، ما بدي موت. لك okay. ليا. لمين؟ لا لا. يا الله يا الله، طول بعمرها لنتالي وخليها عايشة كل forever. بس كلياتنا، اسمعي لقول لك. شو؟ Wait, wait minute ناتالي. شو؟ هلا انت قلتي لي bad word، شيل ايدك من عينك. هلا انت قلتي لي من شوي bad word وانت معصبة. انا ما بدي انا موت. Okay، بس انت شو بتقولي لي بعدين؟ Sorry. Okay، وقولي استغفر الله. استغفر الله. لانه ما بيصير واحد يغلط على الماما الإلو. انا فرد بس ما بدي موت، انتو تموتوا. It's okay، ان شاء الله منعيش كلياتنا. I love you. I love you too.